شوفوا، مين نكون حيرة واش ندير للعشاء ولا ندخل روطار للدار. ما نلقى واش ندير لهم، ولا نكون ديخانه ماني عارفه يعني واش راح نفكر لوليداتي العشاء نتاعهم. يجيني ديريكتومون هذا الكراتان الساهل ماهل، يوجد في وقفه، ما راحش يديلك من وقتك. خلاص خلاص خلاص، وبالاخص انه يجي بنين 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 ومشمخ، ما يجيش ناشف. راح نعطيكم طريقه هذا الكراتان على طريقتي الخاصة. والمكونات تاعو يعني موجودة في كل بيت، مكونات اقتصادية، من ذاك ما يكونش عندك الدجاج، ما يكونش عندك اللحم ولا الفيونداشي، يعني تقدري ديري كراتان يعني ساهل وغير بالخضار وشوية فرماج ويجي بنين بنين بنين، راحين تاكلوا حاجة بنينة على الاخر. نروحوا ديريكتومون نشوفوا واش نحتاجو في الكراتان تاعنا. كيما راكم تشوفوا البنات، انا هنا درت شويه تاع بطاطا وشويه تاع زروديه، قطعتهم دي بتي دي صغيره. عندي فرماج، عندي كريم فريش، وعندي زوج سنينات تاع الثوم وشويه معدنوس، وراح نبننهم بشويه تاع الجامبو. انا ما راحش نستعمل يعني حبه كومبلي. كامل تعرفوا بانه الجامبو يعني مالح، حبه نديروها في كونتيتي كبيره، مي انا حندير يعني بلا صغير تاع الكراتا. هذه هي المكونات اللي رايحين نحتاجوها في الكراتان تاعنا. انا هنا قليت البطاطا تاعي بالزروديه، نحطهم يتقلاو حتى يطيبوا بيان، ومن بعد نحطهم في البلا ويعني تستعملي اي بلا يعني اللي يدخل للفور. انا استعملت هذا تاع الزجاج، ما الفا نستعملو يعني ما يتكسر ليش. راح نضيف له نقطع له سنينه تاع الثوم، ما راحش ندير زوج سنينات، انا ولادي يعني ما يحبوش الثوم بزاف. راح نقطع يعني غير حبه واحده فقط. بعد ما قطعت السنه تاع الثوم، راح نضيف قرعه كومبلي تاع كريم فريش. هذه طريقتي اللي نستعملها انا ما نديرش بيشاميل، انا نفرغ ديريكتومون لا كريم فريش، يطيب كلش منه فيه، كل واحد وطريقته الخاصه اللي يدير فيه هذا الكراتان. كيما لاحظتوا في المكونات انا مستعملتش لي زيبيس، انا عوضت لي زيبيس بالمكعب تاع جامبو. هذا هو السر اللي راح يعطينا بنه للكراتان تاعنا. تجيك شغل درتيها بالدجاج. وهنايا راح نفتت نص تاع كعبه تاع جامبو، كيما قلت لكم راهو مالح، وانا البطاطا والزروديه تاعي قليتها يعني مسوس، ما درت لهاش الملح. لا كريم فريش كيما تعرفوا تجي فيها شويه تاع الملح، والجامبو ايضا مالح. لهنايا كملت قطعت الجامبو تاعي فتتو. انا هنا زدت ضفت له المعدنوس اللي كنت قطعته رقيق رقيق، يعني كل واحد الاختيار تاعو، اللي يعود عنده الدبشه يضيف الدبشه، واللي يعود عنده المعدنوس يضيف المعدنوس. وفي الاخير راح نضيف له الجبن المبشور، يعني هذا الجبن يعني تاع البيتزا، يذوب ويجي بنين بنين بنين، راح يزيد لنا بنه في الكراتان تاعنا. راح نشعل الفور تاعي ربع ساعة يسخن لي على درجة 250 درجة كل وحدة، والفوق تاعها انا شعلته من تحت ومن الفوق والفونتيلاتور باش يذوب لي هذاك الفرماج ويعطيني البنة والتحميرة. نحط الكراتان تاعي نحطه في الكوشة. شوفوا هنايا بعد ما هنا تحمر لي هذيك لا كريم فريش كيفاش راهي طيب وكيفاش راها، دوك تزيد تختار لي شويه. وهذه هي النتيجه تاع الكراتان تاعنا بعد ما تحمر ودلنا لا كولور دوغي. جا بنين بنين بنين، يعني جربوه على هذه الطريقه، ما راحش تعودوا تستغنوا عليه سواء انتم سواء اولادكم. انا ولادي يموتوا عليه بهذه الطريقه. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم. شاركونا بالتعليقات الجميله نتاعكم، والى الملتقى مع وصفه جديده.